اطلع جوا. اجوني. وخر رجلك، وخريها فوق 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 تلقاه. يما فدوة اروح لك، تعبت، اختك جاي تموت قبالك، انت عندك غيره لو لا؟ شو اسوي لها؟ ولك يما اختك مريضه بمرض. شو اسوي؟ يعني اقول لك يما اشتغل وساعدني، العلاج دبرته منا ومنا، انت ما عندك غيره. خليتني اشتغلت بشركه وتحرش بيها بالشركة وانت السبب. لو مساعدني وحاط ايدك بايدي ما نوصل هيك مرحلة. يعني انت تظلين تعاينين بيها؟ ما عيرك امي، انت ابني، انت ابني امي، انا جاي اقول لك ساعدني لان انت ابني. اروح ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل، حسب آه ابن المجدية. ايش بيك علاوي؟ شنو ابن المجديه؟ ما تعرف الاوضاع مال بيتكم لو انت مطنش؟ اقول لك ايش بيك انت جاي تحكي؟ دروح لك غير امك تجدي بالتقاطع مال الشارع القريب على بيتنا. اذا الحكي صدق غير.